الدراري، في هذا الفيديو غادي نشرحوا شنو كيعني ال OTE retracement وش من منطقة حنا كنهتموا بها في الاستراتيجي اللي كتستعمل. اول حاجه، هنا كيكون جاي ال prix جاي بحال هكا مثلا، هكا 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 هكا، كيجي هنا وكيهبط، كيدير down series candles. اللي ما عرفش شنو كتعني down series candles يرجع الفيديو رقم 1 من ال playlist. كيدير لنا down series candles وكيهبط هنا، كيدير لنا swing low. اللي ما عرف شنو كتعني swing low يرجع للفيديو رقم 4، راه شرحت فيه swing high و swing low، حيتاش هاد ال range هادي كنحددوها اخر swing high واخر swing low. صافي، رجعوا للفيديو رقم 4، الدراري اللي ما فاهمينش ال trading، راه شرحت فيها شنو كتعني swing high و swing low. ال price كيكون جاي من هنا، طان طان طان، تيجي تيكري لينا range اللي حنا كنقلبو عليها. فين؟ في 30 minutes. كتجي لهنا كتهبط وكتكليكي على 30 minutes، عاد كتبع وكتقلب على ال range ديالك فين هي. فاش كيجي ال prix بحال هكا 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 هكا، كيطلع هنا swing high، اخر swing high قبل من دوك ال candles اللي كيكونوا هابطين، bearish candles، وتيكري لينا اخر swing low وتيطلع. دابا هو اخر swing high واخر swing low من بعد هاد ال down series candles، bearish candles، السيريات ديال candles اللي هابطين، اخر swing high، اخر swing low، هي باش كنحددو ال range ديالنا حنايا اللي كتسمى ال OTE. okay، وكيفاش كنرسموه؟ كنجيو لهنا في TradingView، كنكليكيو على هادي وكنكليكيو من هنا وكنهبطو، نهبطو هكا، كنكليكيو من اخر swing high قبل من دوك الهبطات، دوك ال down series candles ولا ال bearish candles، اخر swing high اللي خلى داك ال move يكون هابط. صافي، كنهبطو بحال هكا الفيبوناشي ديالنا وكنديرو اخر swing low، كنديرو بحال هكا. صافي، انت في الاول ما غاديش يكون عندك، انت الا يلاه دخلتي TradingView ما غاديش يكونوا عندك هادو بهاد الارقام هادو. غادي تجي غادي تكليكي بحال هكا وتكليكي عليه جوج مرات وغادي تمحي. الا كانوا عندك هنايا هادو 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 بحال هكا، حيدهم كاملين، حيد كلشي كلشي وعاود à zéro. غادي تجي غتكتب هنا، تكتب 0 هنا، غتكتب 0.5، 0.62، 0.705، 0.79، وتكتب 1 ودير d'accord. صافي، من بعد ملي كنحددو هاد ال OTE، دابا هاد الارقام هادو اللي داير لكم هنا هما هادو ديال هاد ال OTE، هاد ديال فيبوناشي. نحيدو حنا هذا وعقلوا على هادي. ملي كنحدوه بحال هكا، ملي كيكرينا ال prix اخر swing high واخر swing low، هو كريا لينا range ديالنا اللي كنقلبوا عليها في 30 minutes. ملي كريا لينا range، شنو كنتسناوه يدير؟ كنتسناوه يرجع يدير retracement لهاد ال area هادي، لهاد ال zone. اينا zone؟ واش كنتسناوه الواحد ولا كنتسناوه هنا تحت 0.5؟ لا، كنتسناوه يرجع لما بين 0.62 و 0.79، اللي هي هادي، ما بين هاد المنطقة هادي رجع ليها ال prix هنا. صافي، ما بين 0.62 و 0.79 نتسناو يرجع لهنا. ملي كيرجع لهنا، اشنو كيخصنا نلقاو؟ كيخصنا نلقاو 30 minute sweep. اللي ما عرف شنو كتعني 30 minute sweep راني شرحتها في الفيديو رقم 2 تقريبا. كيخصنا نلقاو هنا 30 minute sweep. شنو كتعني 30 minute sweep؟ كتعني اننا عندنا هنايا داخلين ودايرين 30 minute، ماشي 3 minutes. انا دابا داير 3 minutes باش نشرح لكم. كتلقى 30 minute، وال sweep راني شرحته في الفيديو رقم 2. كيخصك تلقى هذاك ال sweep اللي شرحته في الفيديو رقم 2، كيخصك تلقاه هنا وسط هاد ال zone هادي ما بين 0.62 و 0.79. ملي كنلقاو ال sweep في هذيك ال zone، اشنو غادي خصنا نلقاو؟ بلاتي نشرح لكم نيت، ندوز لكم على الناس اللي ما شافوش ال sweep. هو هذا ال sweep، خصنا نلقاوه وسط هذيك ال zone. نلقاو candles بحال هكا، هاد ال candle تكون فايته هادي وترجع تسد هنا، ما تسدش هنا الفوق، ما تسدش هنا، تسد هنا. صافي، خصنا نلقاو هادي، نلقاوها هنا في هاد ال zone، نلقاوها هنايا من بين 0.62 0.79 من ديك ال range اللي تكريات. صافي، الا لقيناها في ما بين 0.5 0.62، الا لقيناها هنا ما كنستعملوهاش هنا، كي خصنا نلقاوها الفوق هنا. صافي، من بعد ملي كنلقاو 30 minute sweep في هاد ال area هادي، اشنو غيخصنا نلقاو عاوتاني؟ غيخصنا نلقاو 3 minute change of state of delivery. كنحيدو من 30 minute، كتكون عندنا مثلا هنا 30 minute بحال هكا، تكون عندنا 30 minute. كنجيو ملي كنلقاو عندنا 30 minute sweep اللي شرحت لكم sweep، كنمشيو كنديرو 3 minutes، 3 minutes كنمشيو لل chart ديالنا. شنو غيخصنا نلقاو؟ غيخصنا نلقاو وسط هاد ال zone هادي من 0.79 0.62، غيخصنا نلقاو change in state of delivery اللي شرحتها لكم في الفيديو رقم 3 واقيلا. غيخصنا نلقاو هادي، غيخصنا نلقاو 3 minutes عندنا candles طالعين ويجيو candles هابطين ويهبطوا تحت من هادي. هادي هي change in state of delivery. Donc اول حاجه غيخصنا range كنحدوها، هي هادي range طان طان طان، كنحدوها باخر swing high واخر swing low. كنحدوها، كنجرو، كنديرو هادي، كنجرو من هنا لهنا، ياك؟ وكنتسناو ال prix يرجع لينا، يرجع ما بين 0.62 0.79. وملي كيرجع كيخصنا نلقاو فيه 30 minute sweep، يعني تدخلوا 30 minute وكنلقاو، كيخصنا نلقاو بحال هكا هاد ال candles هادي تجي تفوت ال candle اللي قبل وترجع تسد هنا. صافي، ملي كنلقاو هادي كندوزو ل 3 minutes، كنكليكيو هنا وكنديرو 3 minutes، وكيخصنا نلقاو هادي، خصنا هادي وسط ال zone ديال ما بين 0.62 0.79. كيخصنا نلقاو change in state of delivery، كيخصنا نلقاو up series candles، candles طالعين وجايين من موراهم candles هابطين وكيسدوا لينا تحت من هادي. اللي ما عرفش شنو كتعني change in state of delivery يرجع لفيديو رقم 3 واقيلا، هادي في الشرح. هادشي اللي كاين. ملي كيكونوا عندنا هاد جوج حوايج كندخلوا في ال trade ديالنا اللي غادي نشرحها في الفيديو الجاي، وغادي نشرح اكثر هادشي زعما تطبيقيا. دابا كنوجد غير الدراري اللي ما فاهمين حتى شي حاجه في ال trading. صافي، دابا عرفتوا كيفاش كيكونوا ال configuration ديال ال OTE، ها هي 1 0 79 0 62 0 5 0. عرفتوا ملي كتصايب، عرفتوا ال range كيفاش كتحدد. غادي نطبقوا هادشي في الفيديوهات الجايين وغادي نجمعوهم كاملين، هادشي اللي شرحت لكم: sweep، change in state of delivery، ال range. كيف هذه هي ال range، هي هذه ال range. ملي تسمعوني كنقول ال range، غادي نجمعوا هادشي كامل باش غادي ندخلو فيه في trade. صافي الدراري، اللي ما فهم شي حاجه يسول، مرحبا بكم الدراري.